1ヶ月も前からハイハイですってよ。そりゃそういう子もいるだろ。もううちの太郎ちゃんよその子より成長が遅れてるのかしら。ずいぶん欲張ってら。どれパパが。ダメよ、一人遊びの習慣はねなるべくつけた方がいいの。だって休みん時ぐらいなあ太郎、パパと遊びたいよな。純そうよ。さあさあ、太郎ちゃんがご機嫌なうちに朝ごはんをいただきましょうか。何貼ってんだあっこ。太郎ちゃんの日課表。純ちゃんもお母様もご協力よろしく。早寝早起き。夜中のおっぱいは禁止。日光浴と散歩。不規則なおっぱいの禁止。まあこれは私は協力したくてもあげられないわよね。毎日または1日おきのお風呂。これは純ちゃんも協力してもらわなくっちゃ。一人遊びの習慣と。これはお母様もくれぐれもよろしく。私は大丈夫ですよ。そろそろ太郎ちゃんもお昼寝の時間や離乳食の時間を規則正しく決めておかなくっちゃ。今日はお天気もいいし、太郎連れて風の出てこないうちにお散歩してこようか。行こう行こう純ちゃん。太郎のおもちゃも少し買ってやりたいし。音の出るものとか動くものがいいの。よーし。それとね、ベビーカーも欲しいな。風が吹くと前の乳母車の方がいいんだけど、ほらなるべく外がたくさん見えた方がね。純ちゃん、パパのお小遣いから協力して。僕そんなに余裕あったかな。ねえ。母さん少し助けてくれる？あなた方のことはあなた方できちんとしなければね。ケチ。純一、大体ねこういうことは分かってることなんですから、計画的に夫婦で用意をしとくもんなんですよ。すみませんお母様。でもね、太郎ちゃんにだったらおばあちゃんがちゃんと買ってあげますよ。あら。いい気持ちいい。太郎ちゃん。よかったわね。おばあちゃんが素敵なマイカーを買ってくれるなんて。いないいない。いないいないばあですって。うちではまだあんなことやってなかったわ。あらこんにちは。まあお久しぶり。お久しぶり。赤ちゃんお元気？見ての通りです。うわあ、おっきな赤ちゃん。お宅も男の子でしたよね。かわいい。純ちゃん、この方太郎と同じ産院で一緒だった岡本さん。どうも坂本です。はじめまして、岡本です。はじめまして。ねえ、赤ちゃんお名前は？ますみです。澄んだ空の色。في يوم جميل مسومي اسمه جميل، اسمه طفلي تارو. تارو هو الطفل المحبوب كما في قصص الأطفال. أليس طفلك في شهره السادس آكو؟ أجل هناك أسبوع بين ولادتينا، لكن طفلك كبير جدا بالنسبة لطفلنا. هل يأكل الكثير من طعام الأطفال؟ نعم، شهيته قوية. أنا أهنئك فطفلي لا يأكل كثيرا. هل بدأ طفلك بالزحف يا عزيزتي؟ لا، تعلم حديثا كيف ينقلب. لقد تعلم طفلنا الزحف بسرعة منذ حوالي شهر، أليس كذلك عزيزي؟ نعم صحيح. مسومي، عليك أن تأكل الكثير مثل تارو كي تصبح سمينا مثله. يا إلهي، يملك سنا. هل سمعت يا عزيزي؟ بدأ طفلهم بالزحف منذ شهر. بعض الأطفال يزحفون مبكرين. والأسنان؟ تارو، ابتسم حبيبي. للأسف تارو لا ينمو بنفس سرعة نمو الأطفال الآخرين. آكو، لا تكوني قلقة عليه. وماذا عن معنى اسمه؟ ماسومي، يعني لون السماء في يوم جميل. ألا تعتقد أن اسم طفلنا عادي؟ ماذا؟ كفاك سخفا. علي أن أغير له.
جان أنا آسفة، لقد نسيت حقيبتي، هلا أحضرتها لي؟ أتسمعني جان؟ هيا أسرع. جان أوه أكو ماذا؟ صحيح. جان ما رأيك بهذا؟ مرحبا. أكو ماذا؟ هل انتهيتي؟ عربة الطفل موجودة هناك. فكرت بشراء بعض الألعاب، ما رأيك بهذا؟ يحبها الأطفال الذين يبلغون 6 أشهر. لا أعتقد أنه علينا أن نشتري الكثير من الألعاب، فالألعاب تلفت انتباه الطفل لفترة وجيزة فقط. رائع جدا، انظر كم هي مسلية. تلفت انتباه الطفل لفترة وجيزة، ها؟ هذه العربة جميلة، ما رأيك أن أخذها؟ أجل إنها تناسبه. تارو، اشترينا لك أشياء كثيرة. ها؟ استشارات لشؤون الأطفال؟ أمر شائع هذه الأيام. ما رأيك أن نستشيرهم بشأن تارو؟ لا يوجد في الصف سوى النساء، وهذا محرج بالنسبة لي. أنا سأذهب إلى البيت. سأذهب وحدي. أكو، أهلا بك، التقينا ثانية. طفلي يخجل بوجود الآخرين، ولم يكن هكذا من قبل. ماذا أفعل؟ لا تقلقي، في عمر 6 شهور يكون الخجل من الآخرين دليل النمو. في الواقع ذلك يدل على أن تفكيره آخذ في التحسن. كما أن طفلي لا يتكلم مثل الأطفال الآخرين، وأنا قلقة. يتكلم؟ إنه فقط يقول ماما بابا. تارو لا يمكنه أن يقول ماما بعد. كل طفل يختلف عن الآخر، فلا تدعي ذلك يقلقك، ولكن إذا كان طفلك هادئا جدا عليك أن تراجعي طبيبا. طبيبا؟ ماما؟ تارو. دور السيدة ساكاموتو. لقد غيرت رأيي. هاي أكو. أكو. جونيتشي، أهلا بك. أمي، لماذا يبكي تارو؟ ما به؟ هل يؤلمه شيء؟ لا، لكن آكو هي التي... ما بها آكو؟ إنها تتصرف بغرابة، فمنذ أن عادت من السوق وهي تقول لتارو ماما ماما طوال الوقت. أرجوك تارو. أرجوك تارو، قل ماما ماما، سأطعمك إذا قلتها. أرجوك أرجوك. ما الذي تفعلينه آكو؟ جان، أحاول أن أجعل تارو يقول ماما. عزيزتي اتركيه، هذا لا يجوز، لم يحن وقت كلامه بعد. هيا تارو، قل ماما. أرجوك قلها من أجلي وأرحني تارو. عزيزتي آكو، لا ينبغي أن تقارني قدرات طفلك مع قدرات الأطفال الآخرين. المستشارة قالت. اسمعيني، قد تكون الأمهات يشبهنك، ولكن الأطفال يختلفون عن بعضهم بأشياء كثيرة جدا. لو كان هناك ما يريب بصحة تارو، ألا تعتقدين أن طبيبه كان سيخبرك بهذا آكو؟ تارو طفل معافى وهذا هو المهم. لا تدعي كلام المستشارة يقلقك. كلامك صحيح. أمي آكو، تعالا بسرعة. هيا تارو، يمكنك القيام بذلك. هيا قليلا بعد. هيا تارو، أحسن. تارو اسحب أرجوك. تارو هيا، اسحب. هيا.